Bonjour tout le monde, واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل بخير. Désolée pour le retard ولا franchement j'étais fatiguée mais معليش نقولوا الحمد لله. دونك حنا فوالا كيما راكم تشوفوا je voulais partager معاكم هاد لا recette تاع اليوم اللي هي دي كروكيت تاع دو ري ومعاهم هاد الخبيزات يجوا بهاد لا صوص تاع فروماج. دونك نبداو على بركة الله. دونك هنا شوفوا عندنا هاد لو ري أنا درت هنا هذاك لو ري اللي يتعجن، بون أنا خديت هنا لو ري كان عندي بسمتي، شفتو شحال خفيف وخليته تعجن لي بيان. دونك ما ديروش لو ري étuvé ما يجيكمش مليح. دونك شوفوا لي في نخلوه حتى يتعجن لنا مليح كيما راكم تشوفوا. نزيدوا له هنايا شوية معدنوس، نزيدوا له تورميريك هكا باش يجينا يعطينا هذاك لا كولور جون هذيك. نزيدوا شوية بوفغ بلان. وهنا عندي فخوماج، ديروا الفخوماج اللي كان عندكم، هو دو بريفيرونس يعني تكتروا له الفرomاج باش يجي بزاف بنين وما يجوش يبانوا باللي ما يجيش يبان كامل باللي سي دو ري. دونك شوفوا أنا درت له هنا 4 بورسيون، نتوما ديروا واش عندكم. فوالا ونخلطوهم مليح مليح ونزيدوا ان بلان دوف هكذا. نديرو غير بشويه باش ما تجيناش يعني اون سي جامي دي فوا كشتو الروز ما يشربش ولا. نديرو غير بشويه ونشوفوا الا شفناه باللي ناقص نزيدوا له. انا درت كامل هذاك لو بلان دوف. ومن بعد باغ لا سويت لي في دونك شوفوا نعجنوه مليح ونديروا شويه تاع الماء هكذا ونخدموا دي كروكيت. انا درت لي غون هكذا باش ما يلصقليش في يديا ايتو. دونك يعني سي تري براتيك بيهم وباش ما نخافوا كورونا. أنا وليت les gants في الدار ما نحكي لكمش عاد في كل دورة نجبد une paire. دونك فوالا اللي فين نديرو هنا دي كروكيت واللي تحب دير نورمال هكا دوائرات ولا يا با دو بروبليم الشكل يقعد توجور ليكم. مي كوم هكا دي كروكيت يجو شبان اي تو. وأنا فريمون عجبوهم ولادي كلاوهم. مع الأول كنت خايفة قلت خا بالك ما ياكلوهمش ولا ما يعجبهمش مي فينال الحمد لله عجبوهم. دونك شوفوا شحال عطاتني هاد لا كونتيتي. دونك أنا درت ان فيغ تاع الروز هنا البنات باش نسيت باش نقول لكم. ان فيغ تاع الروز درت فيه شويه ملح وغليته. هنا لي فين نسحقوا دي زيسكالوب. هاد لو ري يعني راح نكومبانيه مع دي زيسكالوب. دونك شوفوا هنايا دي زيسكالوب يجوا فوغي على الانتيريور محشيين بالفرomاج. هنا نحكم دي زيسكالوب ندير لهم شوية ملح شوية فلفل كحل هكذا. ومن بعد باغ لا سويت نحكمو اون فارين نرمدوهم كامل في هذيك لا فارين. هنا اون بوزوان دي واحد شوية تاع لي كوردون هكذا. الوغ شوفوا فوالا نرمدوهم مليح في هاد لا فارين كامل هادوك لي زيسكالوب اللي يكونوا عندي. ومن بعد باغ لا سويت نوريلكم دوكا واش نديرو لهم. دونك هنا فوالا نرمدوهم هكا بالوحده بالوحده. وهنا نحكموا هادو لي زيسكالوب ديالي نديرو لهم لداخل دو فروماج. انا هذا واش كان عندي. دونك جي اسيي نديرو هكذا لداخل ونروليوهم هكذا على هذاك لو فروماج. ونحكموا لو بو ديالي نغلقوهم بلي كوردون. دونك شوفوا فوالا يجوا محشيين على الانتيريور افيك دو فروماج. وانا هنايا درت شيدار، نتوما ديروا لو فروماج اللي تحبوه. دونك شوفوا فوالا نزيد ندير اون دوزيام نغلقها هكذايا غير بالعقل بلو كوردون ديالي نديرها مليح هكا باش ما تتحليش باغ لا سويت كي نقليهم. دونك فوالا نزيد اون اوتر قدامكم. نزيدو نديرو لها دو فروماج على الانتيريور ونغلقوها هكذا. سي تري تري فاسيل ويجو بزاف بزاف بنان هاد لي زيسكالوب فوغي كوا. دونك فوالا ومن بعد باغ لا سويت كاسكون في نحكمو نديرو لهم ان فيلم اليمونتير ونديروهم في الفريجيدير هكذا باش يشدو روحهم. اون اتوندون حتى نوجدوا لهم لا صوص ولا لا كريم اللي رانا نديروهم فيها. دونك هنا لي في اليوم ديسيديت باش ندير واحد الخبيزات. يعني هنا عندي نص كاس تاع الزيت، عندي حبابيت، كاس تاع الحليب، الوغ مغرفه كبيره تاع لا ليفور دو بيير، مغرفه اوسي تاع السكر، عندي مغرفه كبيره تاع الزبده، ملح ولا فارين. دونك نبداو على بركه الله. عندي الحليب يكون تياد، كاس تاع الحليب نديرو فيه هذيك المغرف تاع لا ليفور دو بيير، نزيدو معاها مغرف تاع السكر ونحركوهم هكذا مليح. الحليب يكون دافي لي في نحركوهم هكذا مليح مليح. ومن بعد باغ لا سويت نزيدو لهم حبه تاع البيض تاعنا ونزيدو نخلطو. وهنا نزيدو لهم نص تاع الكاس تاع الزيت. الوغ جو بريسيز لي في نص كاس تاع الزيت. الوغ ونخلطو هكذا مليح مليح. ومن بعد باغ لا سويت نبقاو نزيدو في لافارين. دونك هنا لافارين البنات نبداو نزيدو غير بشويه بشويه حتى يعني تتماسك كامل معنا هاد لا بريباراسيون لا بات تاعنا.
وشنو البنات ما لازمش لاباط تكون يعني بزاف يابسة، نخلوها يعني طرية، تكون طرية. دونك هنا نبقى نزيد بشوية بشوية حتى نشوف بلي لاباط تاعي تلمت لي، فوالا شوفوا شحال راهي طرية وما تخافوهاش يعني دوكا نخلوها تريح. ألوغ هنا نزيدو لها هاذيك المغرف كبيرة تاع الزبدة ديالنا ونخلطوها هكذا مليح مليح حتى يعني تدخل مليح مليح هذيك الزبدة. ما نساوش البنات الملح، وخاصة الملح. أنا هاد الأيامات في رمضان هذه شاك فوا ننسى. دونك شوفوا لاباط تاعي كيفاش تجي هايليك، تجي بزاف خفيفة. دونك خلوها واحد اون دوميور تريح ومن بعد باغ لا سويت نولوا ليها باش نفاصونيوها. دونك شوفوا لي في بعد ما خليتها أنا خليتها ماكسيموم واحد اون دوميور برك، نعاود نولي ليها ودوك هنايا نفاصونيوها هكا دي بوتيت بول هكا صغيورين ونحطوهم ونخلوهم اوسي باغ لا سويت هما تاني يخمروا لي. ودوق نوري لكم باغ لا سويت واش نديرو لهم. فريمون هاد الخبيزات تجو بزاف بزاف بنات، سورتو هذيك لا كرام فروماج تجي خفيفه بنينه. فريمون انا مي زونفون عجبوهم. دونك شوفوا لي فيه هامليك نخلوهم يخمروا ونولوا ليهم ومن بعد ما يخمروا لي هنايا اون باراليل نوجدوا هذيك لا كرام او فروماج ديالنا. دونك هنا عندي كاس تاع الحليب درت فيه 3 مغارف تاع مايزينا. دونك عندي حبة تاع البيض نديروهم هكذا كامل كيف كيف فوق النار ونبداو نخلطو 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 يعني حتى تذوب لنا مليح هذيك لا مايزينا. ومن بعد باغ لا سويت هاد لا بريباراسيون نزيدو لها دو فروماج. دونك فوالا نبداو نخلطو مليح. هنا زدت شوية معدنوس وبيان سور ما نساوش شويه برك تاع الملح باسكو ديجا راهي مالحه. راح نديرو لها دو فروماج واللي تحب تزيد لها شويه اوسي فلفل بوفغ بلون كوا الوغ تزيد لها. انا شوفوا زدت لها دو فروماج وانتوما يعني الفروماج ديروا واش حبيتوا. هذه قد ما تكثروا لها لو فروماج قد ما تزيد تجيب بلو بون هكذاك تجي هايله. دونك شوفوا لي في بعد ما خمروا لي الخبيزات تاعي انا حكمت هنا كاس تاع اتاي يعني وسيت كيفاش ندير ان بوتي ترو هكذايا او ميليو في الوسط كيما راكم تشوفوا. شوفوا لاباط شحال جات هايله. دونك ندير هكايا بالكاس تاع الاتاي ندير على الانتيريور هكذا ان ترو باش مع الاخر هاد لو ترو نديرو فيه هذيك لا كريم او فروماج تاعنا. فريمون يجو بزاف بزاف بنان يعني نلقاوهم هكذا في السحور مام دوكا باغ لا سويت في الفطار ايتو يعني يجو بنان. الواحد يوجدهم هكا لوليداتو ايتو سي تري تري بون. دونك شوفوا لي فيه هنايا أنا عندي ان جون دوف. دونك درت له هكذا شويه تاع القهوه وشوفوا من بعد يجوني كامل يعني غير هذيك لا سورفاس الفوقانيه برك ما نديروش لداخل لو تخو هذاك اللي درناه. دونك نديرو في لي بوردور برك تاع هاد الخبيزات فوالا نديرو كامل يعني من الفوق باش نعطولهم يعني هذيك لا دوغور الفوقاني. دوك هنا البنات عندي هذا الجلجلان. دونك درت كامل الجلجلان تاعي فوق هذيك لا سورفاس اللي درنا فوقها لو جون دوف تاعي وباش نعطولهم شكل شباب. اللي تحب دير سانود معها دير يا با دو بروبلام يزيد يعطيها يعني كو وبنه شابه. دونك شوفوا فوالا درت كامل السانود من الفوق ومن بعد هنايا باغ هنا نحكم هذيك لا كريم او فروماج تاعي. انا درت لها هكا دي بوتي مورسو هكا تاع الفروماج يعني باش نهفوا بها الدراري. انا ولادي يحبوا الفروماج دونك درت لها دي بوتي مورسو هكذا باش يعني يلقاوهم هكا على الانتيريور ونعمروا كامل لي فيد اللي عندنا بهاد لا كريم او فروماج. ومن بعد من الفوق يقعد التزيين اختياري كل واحد واش يحب يزيد لها من الفوق. انا درت لها هكذا كان عندي زيتون هذاك الكحل دونك درتو هكذا من الفوق يعني باش يجوا شابين ايتو بور كاسي اوسي هذيك لا كولور بلانش هذيك. شوفوا شحال يجوا شبان هكذا بالزيتون هذا الكحل. اللي حاب دير زيتون فيغ ولا كل واحد يقعد يعني قلت لكم التزيين اختياري. دونك انا درت شويه هكذا معدنوس من الفوق. شوفوا شحال يزيد يعطيها شكل بزاف بزاف الشباب. ومن بعد نديروها طيب لنا في لو فوغ اللي نكونوا سخناه يعني من قبل دو بريفيرونس كي نبداو نفاسونيو فيهم او بلوتو كي نبداو نعمروا فيهم نسخنوا لو فوغ تاعنا. دونك هنا لي في درت شويه زيت وراني رايحه نقلي هذاك لو بولي ديالي اللي كنت خليته في الفريجيدير. دونك ندير له شويه زيت ونبداو يعني ماشي رايحين نقلوه نديروه دومي كويسون نقلوه شويه برك يعني نحمروه كامل في كل يعني الاطراف ديالو. ومن بعد باغ لا سويت انا رايحين نديروه يطيب لنا في واحد لاصوص يعني اللي دوك نطيبوها
C'est une sauce aux champignons, sauce blanche, يعني تجي بلا crème fraîche avec du fromage aussi، vraiment تجي بزاف بزاف بنينة، دونك شوفوا اللي فيه نعطوا له تحميرة في كامل الجهات، دونك شوفوا وما يكونش طاب، يعني يقعد يطيب غير شوية برك، يكمل الطياب تاعو مع هذيك لاصوص ديالي، دونك شوفوا فوالا بعد ما تحمروا لي كامل هادوك هذاك يعني الدجاج اللي كان عندنا، هذيك الزيت اللي قلينا فيها يعني كون شفتوا شوية برك ماشي حاجة. دونك نزيد ندير فيها حبة تاع البصل اللي كنت رابيتها، دونك شوفوا باش يقعد لي يعني فيها هذاك لو غو تاع لو بولي مع هذاك لو فروماج اللي يكون داب شوية، دونك شوفوا درت شوية تورميريك، شوية ملح، شوية معدنوس، وشوية فلفل الكحل بيان سور، ونخلط هكذا مليح، وما ننساش يعني شوية توم مرحي aussi. هنا اللي فيه عندي شامبينيون، دونك قطرته مليح ومن بعد باغ لا سويت نزيدو نخلطو لهذاك البصل باش يتقلاو انصومبل، يعني نقليهم بلا عقل بلا عقل. هنا عندي شوفوا دابل كريم، يعني لا كريم فريش نديرو، دونك شوفوا اللي فيه هنا لا كريم فريش تقعد اختياريه، اللي ما تحبش دير لا كريم فريش دير دو فروماج برك، سولمون دو فروماج مع شويه تاع الماء وتخليه. دونك انا درت هنايا لا كريم فريش درت براتيكمون هكذا واحد 4 كويير، كوم هذه بزاف ثقيله، دونك اللي تحبها شوية خفيفة على هاكا دير واحد 2 كويار برك، ما ديرش كيما أنا درت 4 كويار ونديرو هنايا يعني du fromage، هذا هو يعني يطيبوا من بعد باغ لا سويت هاد الدجاج يطيب على الانتيريور اللي قلت لكم كنا حمرناه برك عطينا له تحميرة، هنا يعني نقصوا للنار تاعي ونخليه يعني ياخد وقته فداك يشرب بيان هذيك لاصوص، اللي أنا حنديروها بالشامبينيون et tout. دونك هنا ندورو لي كروكيت، دونك شوفوا لي كروكات عندي نديروهم دابور في لا فارين ومن بعد نديروهم في حبة تاع البيض ونخلطوهم في لا شابلور اللي نكونوا وجدناها ونقلوهم بيان سور، دونك هذه اسمها لا بانور انجلاز. اي فوالا هنا سي لا طابل تاعي، هنا لحقني لحقني الفطور، دونك كنت نزرب سي بور سا لي فريمون يعني فيلميت هكا تاع الجريان تو، دونك شوفوا هاي ليك لا طابل تاعي، ودوك نوريلكم لو بلا ديالنا بعد ما دونك هنا درت البوراك، هاوليك لو بلا تاعي، شوفوا هذاك لو بولي اللي طاب لي في هذيك لا صوص وشامبينيون جا بزاف بزاف بنين، وجلي اكومباني مع هاد لي كروكات دو ري، دونك شوفوا شحال جو بزاف بنان. هنا درت حميص، هنا شريبة، درت شربات، وهاملك الخبيزات تاعي اللي درناهم تاني بهاديك لاصوص وفخوماج، يعني اليوم راني غير فخوماج في فخوماج. دونك فوالا لي في هذه هي يعني الوصفة تاع اليوم اللي درتها اللي بارطاجي معاكم، قلت لكم بلي هذه عندها واحد 3 جور من اللي درتها، ان شاء الله تسيوها وتعجبكم، فريمون سي تري تري بون. ونقول لكم ما تنسونيش افيك دي جيم اوسي دي كومونتير، وقولوا لي انا اليوم نبدا ان شاء الله الحلوه الا حب ربي، قولوا لي انتم اسكو بديتوا واش درتوا ويتو، انا اليوم نبدا ان شاء الله ونبارطاجي معكم واش راني راح ندير، كل ما ندير ان غاتو نحطه لكم ونقول لكم فوالا هذا هو لو غا. دونك شوفوا لي فيه هنا يعني فتحت لكم باش تشوفوا على الانتيريور هذاك لو فروماج كيف يجي، ونقول لكم تهلاو في روحكم وصحه فطوركم.